إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها المسلمون، روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. هذا الحديث يا عباد الله ذكر فيه النبي صلى الله عليه وسلم أركان الإسلام ومبانيه العظام، ومنها الصيام يا عباد الله. فإن ربنا جل وعلا قد فرض علينا صيام شهر رمضان، فرضه على هذه الأمة في السنة 2 من هجرة نبينا صلى الله عليه وسلم، فقد صام نبينا صلى الله عليه وسلم 9 رمضانات بعد فرض الصيام. الله عز وجل أوجب الصيام يا عباد الله على كل مسلم عاقل بالغ صحيح مقيم، ليست الحائض والنفساء. فقد قال سبحانه وتعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. عباد الله، إن الصيام عبادة عظيمة يتقرب بها العبد إلى الله عز وجل، فالصيام هو التقرب إلى الله جل وعلا بترك المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. ويكفي يا عباد الله في بيان عظم هذه العبادة الجليلة العظيمة التي هي عبادة الصيام أن الله عز وجل قد تكفل بإعطاء أجور الصائمين بنفسه، فلا يعلم أجور الصائمين إلا هو سبحانه وتعالى. فقد قال في الحديث القدسي: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، متفق عليه. واعلموا رحمني الله وإياكم أن الصيام الذي تذكر فضائله كهاته الفضيلة وغيرها من الفضائل هو صيام من سلم صيامه من المحرمات، هو صيام من سلم صيامه من المحرمات قولا وفعلا. لأن الحكمة الشرعية التعبدية للصيام هي تحقيق تقوى الله عز وجل بترك المحرمات وفعل الواجبات. قال الله عز وجل مخاطبا المؤمنين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أسمعتم يا عباد الله؟ لعلكم تتقون، أي لعلكم تتقون الله عز وجل بفعل ما أوجبه عليكم وترك ما نهاكم عنه سبحانه وتعالى. قال ابن سعدي رحمه الله تبارك وتعالى عند قوله جل وعلا: لعلكم تتقون: الصيام من أكبر أسباب التقوى، لأن فيه امتثال أمر الله واجتناب نهيه سبحانه وتعالى. نعم يا عبد الله، إنك تصوم فتمسك عن المفطرات كالأكل والشرب والجماع، أما إن اقتصرت على ذلك فقط غير مبال بفعل المحرمات وقت صيامك، فإن صيامك كما يقول أبو بكر بن العربي رحمه الله صيام العوام. لأن صيام الخواص يا عباد الله هم الذين يتركون المفطرات ويتركون المحرمات قولا وفعلا. فإذا أردت يا عبد الله أن تنال الأجور العظيمة على صيامك
فعليك أن تحرص على حفظ صيامك كما تحرص على ترك المفطرات من الأكل والشرب والجماع وغيرها، فإنك تترك أيضا المحرمات لتنال يا عبد الله الأجور العظيمة من رب البريات. أما إن حرصت على ترك المفطرات حريصا على صحة صومك وعدم فساده غير مبال بالمحرمات، فإنك بعيد يا عبد الله عن حفظ صيامك، فما يرجى من الثواب والأجر قد يذهب عنك يا عبد الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. ليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. رواه الإمام البخاري. لأن الله عز وجل فرض علينا الصيام لنحقق تقواه، ما فرض علينا الصيام لأجل أن يعذبنا بترك الطعام والشراب، فإنه ليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه إن بقي يا عبد الله هذا الصائم متماديا في قول الزور وغيره من المحرمات والعياذ بالله. ويقول نبينا صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يجهل، فإن جهل عليه أحد فليقل إني امرؤ صائم. رواه ابن ماجه. وقال صلى الله عليه وسلم: رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش، ورب قائم حظه من قيامه السهر. رواه الإمام أحمد. هذه الأحاديث يا عباد الله فيها دلالة على أن حقيقة الصيام ليست في ترك الطعام والشراب وسائر المفطرات، إنما حقيقة الصيام هي في ترك المحرمات يا عبد الله. إذا صمت يا عبد الله فاحرص على تحقيق تقوى ربك جل وعلا بفعلك لما أمرك به وتركك ما نهاك عنه سبحانه وتعالى. فواجب علينا يا عباد الله ونحن نعلم حقيقة الصيام أن يحرص كل واحد منا على أن يعتني بصيامه عناية بالغة، وعليه أن يحفظ صيامه من منقصات أجره ومذهبات ثوابه ومذهبات تحصيل خيراته وبركاته. فإن كثيرا من الناس إذا صام يا عباد الله يصوم عن المفطرات ولا يبالي بفعل المحرمات. هؤلاء يا عباد الله لم يحفظوا صيامهم والله المستعان. إن سلف الأمة رضوان الله تبارك وتعالى عليهم قد علموا حقيقة الصيام، ولهذا كانوا يحرصون على الاعتناء بصيامهم. وليس هذا فقط، فإنهم يا عباد الله كانوا يتواصون بهذا الأمر العظيم، يتواصون بحفظ الصيام والعناية به. روي عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أنه قال: إذا صمت فليصم سمعك وبصرك ولسانك عن الكذب والآثام وأذى الخادم، وليكن عليك وقار وسكينة يوم صومك، ولا تجعل يوم فطرك ويوم صومك سواء. وقال أبو ذر رضي الله تعالى عنه: إذا صمت فتحفظ ما استطعت. وروي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه كان إذا صام هو وأصحابه جلسوا في المسجد يحفظون صيامهم يا عباد الله. ويقول الفاروق عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه: ليس الصيام من الطعام والشراب وحده، ولكن من الكذب والباطل واللغو. ويقول علي رضي الله تعالى عنه: ألا إن الصيام ليس من الطعام والشراب، ولكن من الباطل من الكذب والباطل واللغو. ويقول ميمون بن مهران رحمه الله تبارك وتعالى: إن أهون الصيام ترك الطعام والشراب. ويقول مجاهد بن جبر رحمه الله تبارك وتعالى: خصلتان من حفظهما سلم صيامه: الكذب والغيبة. هي آثار يا عباد الله رواها ابن أبي شيبة رحمه الله تبارك وتعالى عن سلف الأمة، فيها بيان لحرصهم على حفظ الصيام وتواصيهم بذلك يا عباد الله. فالصائم حقيقة إذن هو الذي ترك المحرمات، هو الذي ترك المحرمات زيادة يا عباد الله على تركه للمفطرات، فيحفظ صيامه من الفساد والبطلان، ويحفظ صيامه من أن تذهب أجوره، فبذلك ينال فضائل الصيام يا عباد الله. وكلما حرص على إكمال صيامه تضاعفت الأجور
ونال الخيرات والفضائل العظيمة للصيام يا عباد الله. أما من اقتصر على ترك المفطرات فقط غير مبال بوقوعه في المحرمات فيخشى يا عبد الله ألا ينال تلك الفضائل وألا ينال تلك الأجور، بل إنه إن نال شيئا منها يخشى يا عباد الله أن تضيع أجوره بسبب تعدياته وجناياته على غيره، والله المستعان. فيا أخي المسلم، قف وقفة محاسبة مع نفسك وأنت صائم، وقل لها ماذا تريدين من هذا الصيام الذي هو قربة وعبادة لله عز وجل؟ ألست تريدين الأجور؟ ألست تريدين الثواب؟ ألست تريدين الفضائل العظيمة للصيام؟ فإن كان جوابها بلى فألزم نفسك وجاهدها يا عبد الله على حفظ صيامك بترك المحرمات وفعل الواجبات والحرص على تقوى الله سبحانه وتعالى. واسمعوا يا عباد الله إلى هذا الحديث الذي رواه البخاري في الأدب المفرد من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قيل للنبي صلى الله عليه وسلم: إن فلانة تقوم الليل وتصوم النهار وتفعل وتصدق غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها. فقال صلى الله عليه وسلم: لا خير فيها، هي من أهل النار. الله أكبر يا عباد الله. امرأة صوامة زيادة على أنها قوامة وتتصدق، والشاهد في صيامها هي صوامة ولكنها لم تنتفع بالصيام فكانت من أهل النار. الصيام يا عباد الله من أعظم أسباب دخول الجنة والنجاة من النار. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا حذيفة، من ختم له بصيام يوم يبتغي به وجه الله أدخله الله الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم: من صام ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. متفق عليه. وفي رواية الترمذي: إلا جعل الله بينه وبين النار خندقا كما بين السماء والأرض. يا عباد الله، هذه المرأة صوامة، والصيام من أعظم أسباب دخول الجنة والنجاة من النار، لكن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا خير فيها، هي من أهل النار. أتدرون لماذا يا عباد الله؟ لأنها لم تنتفع بصيامها، حيث لم تحفظه يا معاشر المسلمين. صامت ولم تحفظ لسانها عن الآثام فكانت تؤذي جيرانها بلسانها، لقيت ربها سبحانه وتعالى يوم القيامة مفلسة. والمفلس كما قال صلى الله عليه وسلم: من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، يأتي بصيام، نعم يا عباد الله، بصيام قد حرص على عدم فساده وبطلانه بترك المفطرات يا عباد الله، ولكنه يأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من سيئاتهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. عبد صام يا عبد الله ثم بعد ذلك يطرح في النار لأنه لم يحفظ صيامه. فيا معاشر المسلمين، إن ربكم جل وعلا قد أكرمكم بإدراك هذا الشهر الفضيل، ألا فصوموا فإن الصيام واجب عليكم، واحرصوا على حفظ صيامكم. صوموه يا عباد الله واحفظوا صيامكم لتنالوا الأجور من ربكم، سائلين الله عز وجل أن يحفظ علينا جميعا صيامنا وقيامنا وسائر طاعاتنا، إن ربنا لسميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، إن الفقهاء رحمهم الله تبارك وتعالى يذكرون في أبواب الصيام المفطرات حتى يجتنبها الصائم، كالأكل والشرب والجماع والقيء عمدا وغيرها من المفطرات، وهي أمور حسية يا عباد الله. فإن الصائم إذا ترك المفطرات فإنه يترك الأمور الحسية. أما حقيقة الصيام فهي في ترك الأمور المعنوية التي هي المعاصي يا عباد الله، التي هي المعاصي يا عباد الله.
فحقيقة الصيام في ترك الأمور المعنوية التي هي الذنوب والمعاصي. فمن هنا عباد الله فإنه من صام وما زال يأكل لحوم الأبرياء بالغيبة ما صام حقيقة، ومن صام يا عباد الله وما زال يتعامل في البيع والشراء بالكذب والغش والأيمان الكاذبة ما صام حقيقة، ومن صام يا عباد الله وما زال مضيعا للصلاة ما صام حقيقة، ومن صام يا عباد الله وما زال يطلق بصره في المحرمات ما صام حقيقة. عليكم عباد الله أن تعتنوا بهذا الأمر العظيم وهو صومكم عن الأمور المعنوية، هذا أهم شيء يا معاشر المسلمين. أما الصوم عن الأمور الحسية أعني المفطرات فهذا سهل يستطيعه كل أحد، كما سمعتم في قول ميمون بن مهران رحمه الله تبارك وتعالى حيث قال: إن أهون الصيام ترك الطعام والشراب. ولقد صدق من قال: إذا لم يكن مني في سمعي تصاون وفي بصري غض وفي منطقي صمت، فحظي إذن من صومي الجوع والظما، فإن قلت إني صمت يوما فما صمت. نسأل الله عز وجل أن يحفظ علينا جميعا صيامنا وأن يوفقنا لحفظ صيامنا. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين أعنا على حفظ صيامنا. اللهم وفقنا لصيام رمضان وقيامه على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.